يا عايدة، نروح نشوفوه مع بعض، نشوفوا هذا سبر اراء مع الزملاء ولا نعاودها. يلا اعطوني نشوف من فضلكم. والله راني راه والله بلاصتك في واد كنيس تخدمي معنا الكاسي صالح، هاك فاهم ديرتيها سليمة، surtout كي تبيع الذهب. غير نشوفها نتفكر la bagarre، surtout تاع النهار اللي قتلوا لها اخوها الله يرحمه. دور شباب عجبني، يشبه النساء الجزائريات وعجبني، نقول لها ربي يكون معاها، وممثله قديره عايدة عبابسة الله يبارك. ممثلة مليحة، ان شاء الله نتمنى لها العالمية، ربي يحفظها. انا زمان كنت نسكن في بيكو في سيرفونتاس، كنت نعرف نساء كيما هي هكذاك، دلالات يبيعوا الذهب وتلقيهم في حوله وتلقيهم ويا واش نقول، دار دور ما شاء الله. فنانة قديرة ونمدوا لها تحيات كبيرة. دوكا انا نشوفك دوكا واش تقول لها؟ ربي يعاونها وربي ان شاء الله تكمل المسيرة تاعها وربي يوفقها ان شاء الله. ولا غير هايلة صالح، كون تشوف فيا انا نقولها صحيتي على الفيلم تاعك. من بين الشخصيات يعني اللي عجبتك في هذا المسلسل؟ صالحة شقلال. على؟ شغل تشبه لماني. واصل للافضل، يعني الدور طاح عليه كيما يقول لك 100%. لعبت فيها rôle تاع يعني راجل و même temps مرا هكذا، تسمى بينت بلي المجتمع بلي شغل صالحة شقلاله بلي هذه الخدمة ماشي عيب، خدمة في الدلالة، خدمة partout. رسالة لي كانك راكي كيما نقولوا في المجتمع تاعنا هذا، بينتي للنساء بلي انت تقدري بلا راجل تعيشي عادي هكذا وتقومي الحياة تاعك. طيب صالحة.